جال الناس، على جال les clients، parce que يصرفوا الدراهم، ماشي باطل الشيء هذا. اروح تشوف الكوارث راهي كل يوم تصرى، وحنا دائما رانا حنا كي نهضروا على طوموبيل نقولوا solution، كاين الناس تبدا تسيي في ال matériel تاع الغاشي. هنا ماشي مليحة خوتنا العزاز. الفيديو تاع اليوم خوتنا العزاز ماذا بينا نستفادوك منه كامل. السيارات هذه كيما راك تشوف فيها 2025، قلنا باللي solution راهي موجوده، وانما ال solution هذه خوتنا العزاز ماشي تروح تتقبلوا FAP. شوف FAP تاعو جديد، شوف شوف FAP جديد كيما هذا، شوف ضربوا بثقبه، شوف شوف ثقبه، شوف هاي تبان لك منها، وين راح ضربوا بثقبه، تروح تضربوا انت بال mèche، هذه ماشي خدمة خوتنا العزاز. السيارة راهي جديده، كي تقبلوا ال FAP هكذا دير في بالك باللي راح يزيد يخسر دراهم. انا واش نوجه خوتنا بالفيديو هذا العزاز، حبيت تعرف la solution خويا العزيز، حبيت découvrir واش راهو الخدمة اللي راهي تمشي في 2025، مرحبا بك خويا العزيز في الورشة تاع زكي هونداي. ما نبخلوكش ونوريو لك ونوكلوك ونشربوك ونبيتوك لا ما عندكش وين تبات، وانما ما نخسروش الناس خوتنا العزاز، parce que لا كاين ناس بزاف يجي ليا تهضر معاه تقول له solution régler السياره، يقول لك انا ديتها لبلاصه واحدة اخرى ما صلحتش، ومن بعد تولي تمشي الهضرة يقول لك راهي ما تصلحش ما تصلحش. واش يوليو صحاب السيارات هذو اللي جايبين جدد كامل يعيبوا في السياره. السيارة لاباس بها، انسيسه وباين، هضرنا عليه شحال من مرة، وانما ما نخسروش الناس. هذا هو الفيديو اللي حبيت نهضر اليوم. راني تقلقت شوية خوتنا لازم، سمحوا لي على كل حال، وانما على جال الناس، على جال les clients، parce que يخسر في الدراهم، ماشي باطل الشيء هذا. المهم اي حاجة خاصكم خوتنا العزاز، la solution FAP، EGR، كلش، اي حاجة في الكيا الهونداي من 2019 ل 2025 راهي disponible. الله يعاونكم، السلام عليكم.